Hello ومرحبا بك في الحلقة جديدة من Thérapie Marocaine avec فرح، le podcast 100% مغربي اللي كيدوي على حياتنا اليومية ومن واحد المنظور ديال la psychologie. الحلقة ديال اليوم حلقة واعره، كندويو على كيفاش on peut fonder une famille برا على المغرب، برا على حبابنا. ولكن على قبل هذا الموضوع جبت لكم واحد الضيفه اللي غتشارك معاكم هذاك الشيء اللي عاشتو وحسات به، surtout وكاع les obstacles اللي دازت منهم باش توصل لداك الشيء اللي وصلت ليه. ولكن قبل ما نبدا الحلقة ديال اليوم بغيت نقول لك شكرا انك تصنت ليا، والا كنتي جديد بغيت personnellement نرحب بك البودكاست Thérapie Marocaine avec فرح، ونقول لك انا اليوم غتستافد بزاف د الحوايج، حقاش الا صيفطوا لك هذا البودكاست ولا الا لقيتيني par hasard في انستغرام، هذا c'est un signe انك peut-être بغيتي تعرف كيفاش تفوندي une famille برا على المغرب. Donc without further ado غنقولوا go الحلقة ديال اليوم، حقاش ما غنقولش لك راه غتستافد بزاف د الحوايج، هذا ماشي درس، حنا ماشي ف l'amphi. ولكن الحاجة اللي نقدر نقول لك عليها هي الا انت ولا انت tu as déjà fondé une famille برا على حبابك، اليوم راها فرصة باش تعرف انك ماشي بوحدك اللي دزتي من داكشي اللي دزتي منه. Stay tuned. انا فرحانة غندير معكم هاد الحلقه. علاش؟ حقاش je sais que كاينين بزاف ديال les émigrés متبعيني في انستغرام، وهاد le sujet اللي كيقيس بزاف الناس. Donc اليوم باش تعرف علاش غندويو على les motivations، شنو كيخليك تمشي l'étranger باش pour fonder une famille، شنو هما les chocs و les dilemmes وهذاك التضارب الثقافات اللي كيوقع ملي كتحل une famille، شنو هو également le quotidien اللي كتعيشو une famille marocaine à l'étranger، شنو هما les espoirs، les rêves اللي كنبروجيتيو على هذيك الحياة الجديدة اللي كنديروها à l'étranger، شنو كنكتشفوا فينا على هذاك les inspirations اللي كنحاولوا نادوبتيو، وشنو كنربحوا وكنخسروا في هذا الشيء كامل. Donc ما غنتعطلش، غندخل في الحلقة نيشان. مرحبا بك شيماء في الحلقة ديال اليوم. دابا انتي جيتي لفرنسا، بغيناك تقولي لينا كلنا نكتشفوا علاش جيتي وكيفاش عشتي المرحلة ديال انك مجوجه وانك selon ta situation قررتي شي قرارات وولدتي فرنسا، وكيفاش كتعيشي le fait انك مغربية اللي خوات بلادها جات لفرنسا وتزوجات وولدات وعايشة الامومة ولكن بعيدة على دار. المهم انا ما غنانفلونسيكش دابا، ياك نخليك بعدا تقدمي راسك de manière anonyme و après on enchaîne مع les questions. سلام فرح، بعدا merci beaucoup جيتي بغيتي تحاوري معايا ونعطيك l'avis ديالي comme une Marocaine جات لفرنسا باش تكون واحد الاسرة هي الزوج ديالها. انا من الناس اللي داروا regroupement familial مع الزوج ديالها وجات لفرنسا، والحمد لله جيت عشت مزيان مع راجلي. Je suis tombée enceinte واحد 3 شهور après mon arrivée en France، و bien sûr راكم عارفين فاش كتكونوا بعدين على العائلة ديالكم كتكونوا بحال الا قنطانين، ما داك الفرحة ديالكم كتبغيو تبارطاجيوها مع العائلة، مع الصحاب اللي قراب اللي كيبغيوكم. داكشي كيكون غير par téléphone، ماشي كتشوفي داك الفرحة ولكن ما كتشوفيهاش en réalité، donc c'est un peu différent. Donc الحمد لله داز الشهور الاولى ديال بنتي الاولى صعيبة مع الوحام هذا كلشي، الحمد لله لقيت بزاف ديال العائلة ديال راجلي وقفوا معايا في الوحام، كانوا كيوجدوا لي الله يرحمها ماما راجلي كانت كتوجد لي الاطباق اللي تشهيتهم، كانت كتوجدهم لي. المهم الحمد لله لقيت واحد le soutien من ma belle-famille، كانوا واقفين معايا في الوحم ديال بنتي نور. ايوا ومن بعد جا ولدت نور. الحمد لله. كيكون واحد الحاجة صعيبة لان حنايا في la culture marocaine فاش كتولدي كلشي كيربي معاك، كلشي كيوقف معاك، كلشي كيهز معاك، كلشي كيكون هنايا. ولكن في فرنسا لاحظت واحد الحاجه، راسي يا راسي، كتولدي انت اللي تهزي ولدك، انت اللي تسهري معاه، خصك ترضعي، خصك تفيقي في الليل، خصك ديري كلشي نتينا. الزوج ديالي بحكم العمل ديالو كان كيخدم النهار كامل، الحمد لله كان كيخدم باش كيلبي المتطلبات ديال الاسرة ديالو، شي حاجة اللي طبيعيه. وانا bien sûr كنت كنجلس النهار كامل بوحديتي في الدار مع البنيته ديالي نور، وخصني نفيق في الليل، خصني نرضع. كنت كنرضع، كنت دايرة allaitement exclusif، يعني كان واحد التعب بزاف بزاف بزاف. donc فاش دارت نور 6 شهور لقيت راسي حامله بالطفل ديالي الثاني. نفس الشيء، فاش كتولدي الطفل الثاني كتكوني قاده، كتحسي براسك بان راه ما كاينش غادي اللي يعاونك، غادي توقفي يا اما نتينا يا اما حتى شي حاجه. donc كتوقفي على رجليك، كتعرفي بان راه ما كاينش اللي غيعاونك. contrairement في نور، نور كان كيحسب لي بان انا غندير نلقى العوين، ساعة ما لقيتوش. donc في الثاني صافي مع الدخلة عرفت راسي بان ما لقيت شي واحد، نوضي قابلي ولدك، رضعي، وكلي، ديري داكشي اللي خاصو يدار ونساي شي حاجة سميتها العوين. يعني انا ولادي ربيتهم H24 بوحديتي، ما كتلقاي حتى شي واحد اللي يقول لك والو نطيب لك غير اومليت سيري ارتاحي، ولا نهز لك ولدك شوية سيري ارتاحي. يعني النهار كطيحي مريضه ما كتلقيش اللي يجيب لك حتى كاس الماء. الحمد لله الزوج ديالي راجلي كان هنايا، وفاش كنمرض ولا شي حاجة هو اللي كيقابل الدراري، هو اللي كيدير les allers-retours ما بين الخدمة للدار غير باش نكونوا حنا مرتاحين، الحمد لله. ولكن انا فرحانة حيت هادشي خلاني نكون une femme très forte ونتغلب على جميع الصعوبات في حياتي، وخلاني نكون مراة قوية في الغربه. هذا franchement présentation exclusive واعرة كاملة كامله. انا بقيت كندير لها الاشارة ديال ديري résumé، ما بغاش دير résumé، بغات تدوي اليوم، بغات تدوي. donc غنبداو من الاول. دابا انت درتي présentation الناس باش تشرحي لهم شوية شنو هي la situation، يقدروا يتبعوا معاك après. غنبداو من الاول، جيتي لفرنسا، غتعاودي لنا بشوية بشويه. شنو pour la première partie، le fait انك جيتي حطيتي رجلك هنا، nouvelle culture، nouvelle relation، خليتي داركم، tes parents، tes repères في المغرب، خليتي كاع داكشي اللي عرفتيه انت en tant que personne حياتك كامله. ملي جيتي لفرنسا كيفاش كان هذاك le choc culturel peut-être الا انت عشتيه في الاول بعدا، وكيفاش واش قدرتي تعايشي en tant que femme مجوجه ساكنة et cetera. المهم هاد la partie، ensuite on enchaîne على les autres. Alors انا فاش جيت لفرنسا كنت فرحانة بزاف لان enfin غادي نتجمع انا والراجل ديالي، حيت c'était une histoire d'amour وكنت كنساين فوقاش غيجي هاد النهار اللي نجي. Entre parenthèses، خلي لي l'amour. كنت انا راجلي كنت مازال كنحماق عليه. donc انا فاش كنت عافاك غير ما تقوليش يا راجلي قرة عيني. قرة عيني. لا حول ولا قوة الا بالله، شي نقدر نقول، كملي. Donc انا فاش جيت لفرنسا كان كيعجبني الحال بزاف parce que enfin غادي نجمع انا وراجلي وغادي نكونوا ensemble وما غتبقاش داك la relation à distance، لان عرفت انا راجلي en 2016 وجيت لفرنسا en 2021 et donc pour moi c'était le rêve نجي نجمع انا وراجلي نجلسو ensemble. Donc pour moi c'était les meilleurs moments مع الراجل ديالي، ما حسيت بحتى شي حاجه، لان que ce soit عائلته، les amis ديالو احتضنوني بواحد الطريقة خياليه. ما لقيتش واحد الصعوبة في l'intégration لان لقيت كلشي الصراحة واجد، les amis ولا la famille، donc ils étaient tous là pour moi. ما توحشتيش فاش يلاه جيتي؟ ما توحشتيش هذوك les repères ديالك؟ ما بقيتيش كتقولي واش درت la bonne décision، واش عبرت عباري مزيان، واش ça mérite انني نخوي الدنيا ونجي؟ ولا جاك شوية ديال الشك، ولا ما كانش كاع عندك الشك؟ Alors ما كانش عندي كاع الشك، لان الراجل اللي تزوجت به كنت كنعرفو مزيان، ومع الدخلة الاولى حسيت براسي عبروا رجالتكم مزيان. Donc فاش جيت انا لفرنسا حسيت براسي راني في راسي، راني je suis chez moi، لان راجلي عمرو ما حسسني بانني نحس بداك الغربة ولا شي حاجه. ديما كان هنا، اي حاجة il était là، كلشي كلشي، عمرنا ما تفارقنا الى يومنا هذا. Donc ما حسيتش ما توحشت حتى شي حاجة في المغرب لا في الوقيته. خويتي التراب الوطني وفرحانه. وعاجبني الحال. ناري، اش هاد l'échantillon دبرت لكم عليه اليوم. D'accord, OK. Donc جيتي وهذاك le lien ديالك مع المغرب ما ندمتيش عليه. Donc جيتي، donc الاستنتاج نخرجوا به انك جيتي وعندك واحد la positivité، جايبه واحد الصويك فيه les points positifs و l'optimisme والفرحه والجهد وكل شيء. هاي جيتي ياكي، جلستي، عجبك الحال وداكشي. غتعاودي لينا على اول challenge وقع لك، حقاش قلتي tout à l'heure انك حملتي 3 mois من مورا ما جيتي. غتعاودي لنا على، j'imagine، الحماله، c'est-à-dire كتبدل لك حياتك، كيبدل لك le couple ديالك، كيبدل لك tes repères. كيفاش كان اول challenge ديالك؟ شنو هما الحوايج اللي وقعوا لك؟ وكيفاش كنتي تقدري، شنو كنتي تقدري تبدلي فيهم؟ Alors effectivement، فاش كتجي من بلاد اللي بلاد ديالك البلاد واحدة اخرى ما كتعرفي فيها حتى شي حاجه، كتكوني خايفة في الاول، ما كتكونيش عارفه بزاف ديال الحوايج، ومع كتكوني عاد دخلتي، عاد باغا t'intégrer، eh ben tu tombes enceinte. Donc بحال الا كتقولي او هادشي زعما déjà الواحد بوحديتو وكيتقاتل، donc انتينا avec une grossesse، donc غادي تكون شوية القضية قاصحة عليك. Donc اللي بديت انا بها هنايا في فرنسا هو une grossesse بالوحم. الوحم الحاجة اللي ما كنتش عارفاها، والدينا ما هضروش، زعما ما عمرنا ما جبدنا شي sujet على الوحم، ولا ماماك هضرات لك على الوحم، ولا في l'école ولا برا كتسمعي الوحم. والوحم pour nous c'est تاكلي، تشهي الماكلة et puis c'est tout. ما كيهضروناش على les vomissements، الريحه، كتكوني de mauvaise humeur. مهم les hormones كيتبدلوا لك بزاف. Donc c'était واحد les 3 mois difficiles pour moi. كنت كنتشهى، الحمد لله à l'époque فاش كنت enceinte بنور كانت ma belle-mère، كانوا mes belles-sœurs، اي حاجة كنت كنتشهى كانوا كيطيبوها ليا. La vérité ما كانوش كيقولوا لي لا ولا شي اي حاجه. و ma belle-mère الحمد لله، الله يرحمها، كانت من اطيب اطيب خلق الله، والله يرحمها، الله يرحمها، الله يرحمها. كنتمنى كلشي يترحم عليها لان elle mérite، لان وحماتني قبل ما تموت، و d'ailleurs هي اللي سمات لي البنيته ديالي. كنت كنحماق عليها، donc j'ai accepté qu'elle fasse زعما كتسمي لي البنيته. Donc دازو les 3 mois difficiles entre les médecins الدار، les médecins الدار، les analyses. ايوا وصلت لداك les 9 mois ب les hauts, les bas. Donc c'était, mais loin de ta famille كتكون شوية شوية قاصحة عليك. Donc mais كدوز، الحمد لله دازت. شوية ولا بزاف؟ هنقول شوية، حيت quand même je vais pas nier que ma belle-famille عاونتني في بزاف في la grossesse ديال نور. Tu penses إلا شي واحد خوا بلاد، عمر بلاد، وقع ليه هادشي اللي وقع لك انت، c'est-à-dire غيوصل بشي 3 mois، la femme est tombée enceinte et cetera، ولكن عندها يلاه وشي واحد، كي كانت في نظرك كيفاش دوزتي الامور وداك الشيء، الا si tu extrapoles هادشي على شي مرا اللي ما كانش عندها اللي يعاونها، كيفاش في نظرك كان يقدر يكون؟ كانت غادي تدخل في une dépression، وكانت يمكن لي elle va tout laisser tomber وترجع بحالتها للمغرب، وغادي دوز داك la grossesse حدا ses parents. و j'en connais plein de filles اللي كانوا جاو هنايا لفرنسا ودوزو leur grossesse في المغرب، هبطوا، ils ont préféré de passer leur grossesse avec leur famille، وفاش بغاو يولدوا ben هبطوا لفرنسا وولدوا. وفي الولادة عاوتاني على ما الولد دار داك 2 mois، 3 mois، هبطوا للمغرب، ولا les parents كيطلعوا لعندهم ولا شي حاجه، mais بعدا au moins كترخف عليهم القضيه. D'accord, OK. Alors نديرو fast، المهم كيفاش كيسميو، fast go، والله اعلم. ولدتي. دابا la période اللي في الولاده، je sais que en général حنا في تقاليدنا وداكشي كنكونوا مولفين واحد التقاليد، ملي كتنفسي كتكوني نفيسه رفيسه وداكشي. واش ما حسيتيش انك كي كان العوين، كي كانت كليتي رفيسه يا لالا، وجدوا لك الرفيسه، درتي شي حاجه من ناحية هذوك التقاليد، واش c'était difficile pour toi انك ت appliquer هم في un contexte français بعيد على داركم داكشي، ولا ça va تقدري تعيشي بلا هذوك التقاليد وتقدري ت appliquer في حاجة اخرى، ديري حاجة اخرى؟ زعما انا بغيتك تشرحي هاد القضيه. Alors التقاليد هنا ما كاينينش نفس التقاليد ديال المغرب، ما كاينش ديك النفيسة كتجلس 40 يوم ما كدير والو، لا لا، ما كاينش هادشي هذا. كاين نفيسة كتجي من السبيطار ديالها، كتدخل لدارها، كتشمر على يديها، كتصوب داكشي، كتسهر ليالي بوحديتها، كترضع بوحديتها، كدير كلشي بوحديتها. ما كاينش داك حقا يجيبوا لك الناس الماكلة ديال كل نهار، يوجدوا لك بيتك، يقدوا لك، يجمعوا لك الدار، يسيقوا لك. Non، ما كاينش داكشي كاع بتاتا. مع كتولدي، مع كتكوني داخله للدار موجده راسك بانك هادشي ما كانش في خباري صراحه، ولكن فاش عشتو عاد عرفت وعاد اشتقت الايام ديال المغرب. بصراحة فاش ولدت انا بنتي توحشت المغرب بزاف وتوحشت تقاليدنا بزاف. ولو غير الانسان، عرفتي، الجاره في المغرب كتدق عليك، تتوجد لك اومليت، الجاره الاخرى كتوجد لك الغداء، الجاره اللي هي كتوجد لك العشاء، يجيو يهزوا لك ال bébé يراريو بيه. المهم كتحسي براسك عندك واحد le soutien كبير غير من جاراتك. صافي، مازال ما هضرت انا العائله. العائلة تبارك الله ما شاء الله، كي كيجيو عندك وكيقيطوا لك. الصراحة انا هادشي في الغربة ما كيكونش كاع، ما عندهمش. هنايا كلشي مشغول في حياته، كتولدي مبروك عليك وصافي، وكيجمعوا يطويو. المهم انا j'imagine bien ان هادشي اللي عشتي ما كانش صعيب، surtout الرفيسه اللي ما كليتيش. كليتيها ولا ما كليتيهاش؟ كليتها في نور النهار الاول فاش جيت من السبيطار. هو المهم النهار هو صافي، c'est pas mal، c'est pas mal. بعدا كليتي شوية العديسه وداكشي، d'accord، OK. Donc وصلنا دابا l'étape ديال انك ولدتي نور، دخلتي دوزتي النفاس ديالك وداكشي. في دوك les moments الاولين ديال انك ام pour la première fois، naturellement هادشي ما علموهش لينا من غير هادوك الحصص ديال sciences naturelles اللي كانوا قراونا بالزربه فاش كنا في ال primaire، في ال collège. كيفاش عشتي دوك اللحظات الاولى وكيفاش دايرة التربية en tant que mère؟ Enfin كيفاش ربيتي ton bébé، ton nourrisson، من ناحية الرضاعه، الخروق، وكاع هذاك le nouveau changement وديك la nouvelle responsabilité اللي اتجاتك، كيفاش عشتيها؟ انا بغيتك تعطيني du détail باش حتى المستمع حتى هو يشوف واش داكشي اللي كيعيشو فيك انتي ou pas. Alors انا في نور كنت كنرضعها exclusivement، و tellement la fatigue و tellement العيا اللي ما كنتش كنعس، ما كنتش كناكل، حيت ما كيكونش عندي الوقت باش نوجد الماكلة لراسي. يعني qui dit ما كناكلش dit bien sûr الحليب ما كانش كيجيني بواحد الكمية اللي كبيره، donc كنت كنتعذب بزاف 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 بزاف. ونور ما كانش كتنعس لي في الليل، donc كنقلب لها النهار والليل، وكنت كنتعذب معاها في الرضاعه. انا كنت كنحاول ناكل، ولكن كنت tellement fatiguée ما كنتش كناكل، la vérité. كان الزوج ديالي كان كيجي هذيك 17 19، مسكين كان كيوجد لي الماكله، كنت كناكل بحال كنعتق الروح، وما كانش عندي الوقت بتاتا باش نهز راسي ولا ناخذ juste une douche. C'était trop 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 difficile، لان البنت ديالي كانت تبارك، وما كنتش كنعرف، le premier bébé ما كتكونيش كتعرفي وما كتكونيش فاهمه، وما كاينش اللي كيفسر لك وما كاينش لك ولا درتي غير. صراحة كتكوني le premier bébé كتكوني مع دايخه، وكلشي كيلغي بلغاه، وكلشي كيقول لك ديري هادي، ديري هادي. Après ما كتبقاي فاهمه حتى شي حاجه، والغلط اي غلط كتكوني كديري ولا شي حاجة كتكوني ما فاهماش نتينا، eh ben كي juger وك وكي كيحطوك في واحد الخانة ديال وحده ما كتعرفش تربي. و c'est pour ça j'évitais vraiment نسول الناس وداك الشيء. donc مع نور كانت القضية صعيبة بزاف، دوزت vraiment الصعب لان ما كنتش كناكل وكنت كنرضع. Tu penses que من ناحية هضرتك فهمت أن كانت الحاجة اللي كنتي خايفة منها أكثر، je pense، هو كان ال jugement. كنتي كتحاولي ديري ما في جهدك en tant que maman بوحدها عندها غير الله، راجلها والبنية ديالها اللي يلاه تزادت. كنتي كديري ما بجهدك بدوك les moyens اللي كانوا عندك والمخ اللي كان عندك وداكشي اللي كنتي تعرفي ديري في داك الوقت، mais كنتي خايفة من le jugement اكثر، انك تحسي براسك une mauvaise mère ولا parce que ما عندكش les outils وما كاينش اللي يعاونك. واش هذاك le jugement كان هو اقصى حاجة عندك؟ وكيفاش كنتي قدرتي dépasser في هاد la période بدوك les moyens اللي عندك en tant que nouvelle mère؟ كيفاش قدرتي dépasser هذاك ال jugement؟ Alors انا في الاول كنت خايفة effectivement فرح، كنت خايفة من le jugement بزاف وما كنتش عارفه والو. ما كانوش حدايا، ما كانش حدايا ماما، ما كان حدايا حتى شي واحد، ما كانوش حدايا خوالاتي اللي عطاوني النصائح، ما كان حدايا حتى شي واحد اللي يقول لي ديري هادي ولا ديري هادي ولا ديري هادي. donc انا كنت كندير داكشي اللي كنحس به. pour moi je suis une mère، يعني كندير داكشي اللي قال لي قلبي واللي كنحس بان راه مزيان pour mon enfant. و d'ailleurs un conseil à toutes les mamans: تبعوا قلبكم وتبعوا دماغكم وسمعوا داكشي اللي كيقول لكم راسكم، وان شاء الله غادي ديروا كاع داكشي اللي بغيتوه، وتبارك الله ولادكم غادي يطلعوا ما شاء الله عليهم. donc انا كنت دايخه في الاول، tellement كنت دايخه ما كنتش كنعرف والو. كيطلقوك، تيعطوك un bébé، كتمشي للدار ما كتعرفي باش كتبداي. كيبكي، علاش كيبكي؟ واش فيه الجوع؟ واش عيان؟ واش كتحرقوا شي حاجه؟ انا قلت peut-être في فرنسا كيعطيوك un bébé ب un mode d'emploi، لا؟ لا، ما كاينش هادشي في المغرب. oui، كيصيفطوه معاك في المغرب. فاش كتولدي كتكون الام ديالك كاينه، الا ما كانتش الام كتكون الخاله، الا ما كانتش الخالة كاع كتكون الصاحبة ديالك، الا ما كانتش الصاحبة ديالك كتكون جارتك، الا ما المهم ديما كتكوني accompagnée بشي واحد. ما كيخليوكش عادي، ما كيخليوكش بوحدك في المغرب، ما عمرك ما تكوني بوحدك. الاغلبية les mamans اللي كنعرف انا في المغرب ولدو sont toutes accompagnées، que ça soit leur mère، que ça soit، مهم كيكون شي واحد معاهم كيعاونهم. et ça j'aime trop في المغرب، لان كتحسي بكل شيء كيحس بك. هنا non، هنا كلشي كيحس بك ما كتعرفي ديري والو، وهما par contre كيعرفوا يديروا كلشي. كيحسوا بك، كيقول لك واو مسكينه دايخه، eh ben بصحتك. J'ai l'impression كيقول لك ايوا ben هادشي اللي كدوزي منه راه حنا دزنا منه كاملين، donc هادشي راه عادي. كيحسوا بك بان هادشي عادي وانا كنزيد فيه. donc وفاش كتشوفي هاد القضية هادي كتقولي او واش انا tellement كنزيد فيه؟ واش je commence à me demander des questions، كنقول او واش à ce point زعما هادشي الناس كتجيهم عادي وانا راه هادشي صعيب؟ donc انا vraiment je suis une mère vraiment ما مزياناش. donc كنبقى نعطي راسي des questions. انا كيجيني، je pense الحاجة اللي قاصحة هي انك في وسط من هذا الشيء كامل كنتخيلك بحال انك في المعصره ديال الزيتون باش كيخرجوا به زيت العود، وانتي في ديك المعصره وكتبقاي تزيدي طحني راسك مازال بهذوك les questions ديال واش انا une bonne maman، واش انا قاده على هاد المسؤوليه. ولكن راه الله اللي عالم بك اصلا، انت في واحد البلاد اللي يمكن حتى واحد ما عارفك فيها اصلا واش انت كاينه من غير راجلك وبنتك. زعما كتجيني ان vraiment قاصحه. Effectivement، فاش كتكوني في شي بلاد ماشي بلادك كيكون معك راجلك، كيكون واقف معاك، كيحاول حتى هو، كتكون عليه واحد الضغط وواحد الخدمة كبيرة بزاف، لان كيدير واحد الادوار، بزاف د الادوار. كاين دور ديال الاب، دور ديال الزوج، دور ديال الام. بعض المرات كيلقى راسو كيهضر في واحد les sujets اللي مسكين حتى هو ما في خباروش، ما فاهمهمش. كيقلب على الرضاعة شنو هي، alors que pour moi c'est bien le père يكون investi في هادشي هذا، ولكن كتفضلي تكون الام ديالك حداك، شي ام تفسر لك، زعما تعطيك النصائح. وانا كان كيحسب لي الامهات كيفهموا هادشي، ولكن لاحظت بان الامهات هاد الوقت هذا كيعرفوا حاجة واحده، هو le jugement. انا في هاد الهضرة اللي قلتي ما عرفتش جاتني فيها، جاتني شوية قاصحه. الامهات en général الا كانت بنتها ولدات، je pense pas واش غتكون في le jugement، كتكون هي هذيك الطريقة ديال الحب باش تبين لك، باش تقول لك راه ها هما الاعوام ديال l'expérience والتجارب اللي دوزت، انا نحاول peut-être نقصر عليك الطريق. وداكشي علاش يمكن elles se permettent يقولوها لك بطريقة plutôt harsh، قاصحة des fois. علاش انتي قلتي انا je cautionne pas هاد ال plan، ما كن valider ش، ولكن انتي علاش قلتي ان الامهات en général كي valider، ما كي valider وش لك داكشي اللي قلتي، كيكونوا هما plus في ال jugement alors que هما عايشين la même expérience que toi؟ لان سبحان الله العلي العظيم، الامهات ربي عطيهم النسيان، كينساو داكشي اللي دازو منه وكيشوفوك بانك هادشي اللي كديري كتزيدي فيه وما كيبقاوش عاقلين. كنهضر على الامهات ديال شحال هادي اللي ولادهم تبارك الله كبروا، واللي خدم خدم، اللي تزوج تزوج، وكيعتبرونا حنا الامهات الصغارات اللي à l'âge dans les vingtaines، trentaines، je peux dire dans les quarantaines aussi، كيعتبرونا فينا الفشوش بزاف، alors que الامهات ديال شحال هادي كان عندهم العوين بزاف، لان à l'époque الا ما كانش الام ديالك تتعاونك كاين جارتك. شحال هادي كانوا كلشي كيعاون. تقدر تلقى هنايا شي ام ديال شحال هادي ما كانوش كيعاونوها، ولكن الاغلبية كان العوين عندهم بزاف. كان الام فاش كترضع عندها النفاس ديال 40 يوم ما كتهبطش، غير كترضع البنت. الام غير كانت كترضع شحال هادي راه ما كانش كطيب، كانوا كيطيبوا لها ويوكلوها ويتهلاو فيها وكلشي. ودابا هنايا في هاد الوقيته هادي فاش كتكوني كتهضري مع شي ام كتهضري معاها كتقول لك حاجة وحده: ايوا حنا كاملين دزنا من هاد الشيء هذا وما هضرناش وسكتنا، donc en gros تا انا خصني نسكت. ben c'est comme si travaille et tais-toi، ما عندنا لاش نسمعوا التخربيق ديالك، كي داكشي اللي دزنا منو غادي دوزي منو تنتينا. ما كيكونش واحد le soutien. انا كيف نظري هادشي اللي كتقولي شي حاجة plus ou moins طبيعيه، من ناحية انه كيكون تضارب الاجيال، الافكار ما بين القدام الجداد، وداك الشيء كيشوفونا حنا صغار donc عندنا الجهد نصبروا كتار عليهم، هما اللي كانوا في واحد الوقت ما عندهمش les moyens وداك الشيء. ولكن انتي peut-être واش كتقوليها من ناحية الامهات اللي قدك قدهم وكيعيشوا نفس الحاجة و qui ils vivaient un peu la même chose وكي juger وك على داكشي اللي كتعيشي معاهم، وكتقول كتبغي تفرض عليك الراي ديالها، ولا من ناحية plutôt l'ancienne génération اللي كتبغي تفرض الراي ديالها وتحكم عليك من هذيك الناحية ديال طريقه التربيه، طريقه الرضاعه، شنو هما les choix اللي كديري ل ton enfant en général؟ alors انا كنهضر على الامهات l'ancienne génération، ما كنهضرش على الامهات ديال دابا، لان لاحظت بان الامهات ديال دابا كيفهمونا اكثر، وفاش كتهضري على شي problème كيقولك حتى انا دزت منه، وفاش كدوي معاه كتقولك حتى انا، حتى انا، حتى انا. كاع الامهات اللي عرفت في l'âge اللي في l'âge ديالنا وهذا كلهم كيعيشوا نفس الحاجه. donc انا كنهضر على l'ancienne génération اللي ما كي كنشوف ما كيحسوش بينا وكيشوفونا باننا فينا الفشوش بزاف وكنزيدو فيه، وهما à l'époque كانوا قادرين على كلشي، ولكن كينساو بان à l'époque كان العوين وكان كلشي كيعاون شي، كان كلشي كيربي، كان كلشي كيهز، وكان كلشي كيدير كلشي من الكبير للصغير. حنا في هاد l'époque هادي ما كاينش العوين، ونزيد الناس اللي في الخارج ما كيلقاو حتى شي واحد اللي يعطيهم كاس الماء يشربوه، يعتقوا غير راسهم، ما كيلقاوش. انا في اوروبا مرضت ما لقيتش اللي يجيب لي كاس الماء. كان الزوج ديالي كان كيمشي، وعندي دراري ما شاء الله، كان خصه يجي من الخدمة حتى للدار ويكلهم ويشربهم، يرجع للخدمة ويدير les allers-retours. علاش؟ لانني انا كنت طايحة في الفراش وما كنتش قاده ندير حتى شي حاجه. donc ما كنلقاوش العوين. شنو هتدقي على الجار هنايا؟ شنو غادي تقول لك؟ يقول لك ben assume tout simplement. ما كاينش اللي كيهز معاك. انا راه الا بغيت نمشي غير للطبيب خصني نهز ولادي كاملين نمشي لهم، ما كنلقاش اللي يهز لي ولادي. donc خصني نفيق، des fois عندي des rendez-vous في الصباح، خصني نفيق ولادي في الصباح، نقول لهم، ما كيكونوا مازالين des bébés، des nourrissons، خصني نفيقهم نقول لهم يلا. donc ما كاينش العوين، وانا ما عاوني حد، والحمد لله وقفت على رجلي و j'assume tout و j'ai tout assumé. ودابا الحمد لله، par exemple انا كندير un podcast مع فرح. فرح كنت لقيتها بزاف alors ما كتسكنش حدايا، وكانت كتجي من بعيد، وكانت كتجي كتقول لي غادي نجي غير باش نعاونك. Je vais pas nier العوين ديال فرح، كانت كتجي عندي للدار، كتعاوني، كتجمع، كانت كطيب ليا، كانت كدير شي حوايج اللي كنت كنتمناهم يداروا ليا، وكانت كتجي ومسكينه كتاخذ من وقتها وتقاتل وتاخذ congé غير باش تعاوني. Donc merci فرح على هاد. ويلي ويلي ويلي، حشمنا حشمنا حشمنا. Bon، نمشيو les choses sérieuses. دوزتي الحماله ديال نور، الولاده ديال نور، les premiers challenges d'être une nouvelle maman et cetera. فهمت ان من la présentation ديالك كيفاش شرحتيها للناس وداك الشيء ان directement il y avait eu الحماله ديال ايدن. C'était un nouveau chapitre في حياتك، je sais، من غير انه c'est un petit bout de chou فن، تبارك الله، غزال، الله يحفظه لك. ولكن كيفاش كان هاد le nouveau challenge، le fait de redevenir encore une maman une deuxième fois، الحماله الثانيه، وكيفاش عشتي هذيك؟ Parce que مقاربين ف l'âge، donc الحمل كتر والجهد منين جبتي؟ واش كنتي مازال باقي كدوري بداك ال sac اللي فيه ال positivité و l'optimisme؟ كي درتي؟ واش باقي كان داك نفس ال sac كدوري به؟ شويه، ولكن كنت كنثق في القدر، كنقول بان حتى حاجه ما كتجي au hasard. Donc انا كنت دائما الحلم ديالي تكون عندي بنيته ووليد يكونوا متقاربين، الا ما كانوش توام نديروهم متقاربين. Donc ربي عطاني داك الدعاء اللي كنت كندعي ديما وعطاني. وفاش نور كانت في عمرها 6 mois حملت عاوتاني، لقيت راسي حامله، وزوج ديالي فرح بزاف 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 بزاف، لان كنا كنفكروا زعما c'était prévu. ودوزت الحماله tranquillement زين، ما كان لا جاني لا وحم لا والو، الحمد لله. دخلت نولاد، ولات، رجعت للدار، لقيت راسي واجده لاذان ولدي. علاش؟ لانني déjà داخله ما غنعول على حتى شي واحد. داخله مقفضه. بنادم كيدخل نفيسه وكترتاح، انت دخلتي مقفضه. انا دخلت مقفطه، دخلت للدار، صافي الحرب، صافي ما عنديش الوقت فين نخمم فيه، ما عنديش الوقت. كنت كنرضع، كنت كنفيق في الصباح، كنفيق بنتي، كنفطرها، خصني نجلس معاها، عاوتاني نوض نرضعو ونجلس. المهم كنت بوحديتي كندير بام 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 بام، ما عولت حتى شي واحد. وكيف كنقول لكم، في ايدين كنت موجده نفسانيا، عارفه راسي خصني نعول غير على راسي، وعولت على راسي والحمد لله. ما كاين لا عوين لا والو، واخا كيكونوا الايام صعيبه بزاف بزاف. دابا انا كنهضر لان داكشي كان في le passé وداكشي بغينا نقول ما بقاش مأثر، ولكن كيبقى مأثر، كتقولي زعما علاش. ما كتكونيش عايشاه، دابا كتعاوديه وانت منفصله على هذيك l'émotion اللي كنتي عايشاها، parce que ça fait partie du passé. ولكن je pense sur le tas كنتي غتكوني كتعرعري دابا في الميكرو. اه، كنت كنعرعر، لان دابا الحمد لله، صافي صافي. فاش كت organiser ي كتشوفي المسائل، كتنوضي، كتوجدي. المهم انا ولادي الحمد لله ربيتهم بوحديتي انا، والزوج ديالي وقف معايا الحمد لله، كان هو معايا في كل شيء. انا ولادي عمري خليتهم عند شي حد. Justement كنت غنسولك على هاد القضيه دابا. اولا بالحاجه بالحاجه، اولا اينا style ديال الرضاعه خديتي la décision ديريه لولادك وانتي بعيده وما عندك حتى شي واحد؟ Alors انا style الرضاعه ديالي درت allaitement exclusif، يعني كترضعي chaque 2 heures، يعني الليل ما كتنعسيش، chaque 2 heures، des fois chaque 1 heure، يعني كتكون allaitement à la demande. فوق ما le bébé بغا يرضع خصك تعطيه البزوله يرضع، donc directement. شنو هما les avantages ديال هاد الطريقه؟ Alors هاد الطريقه هادي، اولا كتكون عندهم واحد المناعه ما شاء الله جد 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 مرتفعه. الولد ديالك ولا الطفل ديالك. ما كتديش بزاف chez ال médecin، يعني ما كيمرضلكش بزاف، لان تبارك الله كتكون عنده المناعة كبيره، وكيكون واخا الناس مرضين حداه هو ما كيمرضش. و le lait maternel كي كيعيطوا له هنايا c'est de l'or، وهو اللي كيحيد لك كاع الجراثيم. يعني بعد المرات الولد ديالك فاش كيكون مريض ولا عاد غادي يمرض، سبحان الله العلي العظيم، حتى الحليب ديالك كيتبدل وكيولي un antibiotique pour le bébé، كيتبدل حتى اللون ديالو. يعني كيعطي، يعني الحليب ديال la maman كيمشي على حسب الطفل شنو خاصو. يعني الا كان مريض غادي يداويه direct. يعني انت الولد ديالك ما تحتاج به حتى راه مريض صافي، لان الحليب صافي راه داواه، راه قاتلو كلشي، راه الحمد لله. غير هو كيكون fatigant، لان vu que le lait maternel هو c'est le meilleur pour le bébé، il se digère facilement، donc عليها كيجيه الجوع ديما، ماشي بحال le lait artificiel كيبقى في الكرش، يعني كيشبع. ولكن bien sûr après chacun son choix. انا عجبتني الفكرة ديالك، حقاش malgré كاع دوك الصعوبات اللي عشتي و les obstacles والحياة صعيبه، ما حداك لا الوالدة ديالك لا والو، قررتي واخا هكاك ديري الرضاعة exclusive، حقاش كتفكري le bien-être لولادك. Tu penses الا par exemple كون درتي الحليب ديال الغبرة من النهار الاول، واش كانت حياتي غتكون سهل؟ Non، ما غاتكونش سهل، غادي تبقى نفس الحاجه، و peut-être que ولادي ما غاديش يكونوا، ما نكونش عطيتهم واحد الحليب اللي مزيان ليهم. Alors que انا الا ربي عطاني الحليب ما غايشي ديالي، هذاك ربي عطاه لي باش نعطيه ل mon enfant، ما دياليش داك الحليب، ربي عطاه لي، هذاك ديال ولدي. وعندي رسالة من سيدي ربي هو نعطيه لوليداتي يشربوا منه. Donc اي حاجة راه عندها واحد المعنى. وهو في الحقيقة الا كان هذاك هو الحليب اللي صيفطو الله سبحانه وتعالى، راه normalement oui، je comprends. المهم les mamans اللي ي choisissent يعطيو لولادهم الحليب ديال الغبره، هذاك c'est leur choix بلا décision، certainement عندهم هذوك الافكار. كاين اللي ما كيجيهمش الحليب اصلا عليها، ولا ما le bébé ما كيبغيش يقبط le sein، donc après كيكونوا obligés يعطيو le biberon ou le lait artificiel. Je peux comprendre ça parce que ce n'est pas facile. Exactement، راه كل واحد كيدير une décision، كل maman اللي كتبغي l'enfant ديالها كدير واحد la décision اللي هي اللي مسلكاها في هذيك الوقيته. Donc دابا بغيت نسولك واحد السؤال من ناحية دابا انت عايشه هنا، ولكن هادوك اللي من اللي في الضفة الاخرى، واش كيفاش كتبان لك هذيك la pression اللي كديرها la famille على la maman اللي البنيته اللي كانت بنيته في الدار وداك الشيء، وكتولي دابا tout à coup une maman عندها بنيته ولياد وداك الشيء؟ كيفاش عشتي هذيك la pression sociale، la pression familiale plutôt؟ Alors انا في نور، في بنتي الاولى، فاش بديت الرضاعه، مع الحليب كان كيجيني قليل بزاف، vu que ما كنتش كناكل et tout ça، و la fatigue، ما كنعس ما كناكل، donc الحليب كان كيكون قليل. فاش كتعيطي لهذوك اللي في الضفة الاخرى، الحل فاش كتعيطي لهم كتشكي كتقولي، ما كيعطيوكش الحلول. الحل الوحيد اللي عندهم كيقولوا لك قطعي الرضاعة وعطي ال biberon. يعني انا ما كنتش كنقلب على هذا الحل هذا، يعني هذا الحل ما كنتش باغاه. و une maman qui veut allaiter 100% ما كتبغيش تسمع قطعي الرضاعه، قطعي البزوله وعطي ال biberon، عطي ال biberon. كنت كنسمعها ديما: عطي ال biberon، عطي ال biberon، مالكي نتينا؟ واش فين عايشه؟ عطي le biberon باش ترتاحي. Je peux comprendre la mère كتفكر في امها، في بنتها. Par exemple انا ماما كانت كتقول لي عطي le biberon صافي، قطعي الرضاعة لانك tu es trop fatiguée، ما تقدريش تكملي et tout ça. وانا autant que maman عاوتاني كنفكر في بنتي، خصني نعطيها le sein، الحليب اللي زوين. Donc كل واحد كيفكر في بنته، ماما كتفكر في بنتها باش نعطي انا رضعه ونرتاح، وانا كنفكر في بنتي خصني نعطيها le sein. Je pense كنتي عزلتي احسن حل اللي كان عندك ولقيتي الجهد باش ديري، حقاش كنتي كتشوفي انك عندك الجهد ديري. Oui، كنشوف بان عندي الجهد، كان خصني، كان يمكن لي خصني غير نعس. Des fois كنت كنبغي شي واحد يهز لي le bébé ونعس غير واحد une demi-heure، c'est tout، غير باش نرتاح والحليب يجيني مزيان. مع la fatigue الحليب ما كيجيش. Donc des fois كنقول يا ربي بغيت غير نعس غير une demi-heure، mais bon. Mais واخا هكاك قدرت نرضع نور وقدرت نعطيها كاع داكشي اللي خاصها بالارادة و الزوج ديالي اللي كان كيعاوني ديما في هاد العملية هادي. Alors, en parlant de الزوج ديالك، كي قلتي انه c'est quelqu'un qui est gentil، وقف معاك و il était toujours là pour toi, etc. Tu as eu de la chance d'avoir une personne aussi géniale que ça. ما شاء الله. بالنسبة شنو تقدري تقولي للناس اللي جاو وتزوجوا وطاحوا peut-être في un homme normal، عنده ses défauts، يقدر يكون ماشي aussi impliqué que ça في son couple ولا مع الزيادات، الولادات, et cetera؟ Tu penses que هذيك la différence culturelle اللي كتكون مع par exemple الراجل عايش في اوروبا وبنت جاية من المغرب، واش عندها تاثير على le couple والحياة ديال le couple مع الوليدات وداك الشيء à l'étranger ولا pas du tout؟ انا بصراحة كان ديما كيجيني هذا السؤال في الراس ديالي فاش كنت هنا، كنقول imagine كون كان راجلي ما كيعاونيش، انا tellement كنت محبطة ونزيد الزوج ديالي يكون ما كيعاونيش وكيعامل معايا شي معاملة اللي خايبه، alors que بالتعاون ديالو كنت كنحس براسي راني point mort، ما كنتش كنقدر نتحرك. Alors نزيدو هو حتى هو ما يعاونش كيحطمني معنويا، كنت راني حماقت la vérité، لان ما نقدرش نكمل مع انسان كيحطمك معنويا وانتينا اصلا راكي محبطة وعاد والده و le stress و la fatigue والنعاس ما كاينش و كتكون القضية قاصحه. و je crois بزاف ديال les mamans مساكن هنايا في اوروبا ولا partout dans le monde ولا حتى في المغرب اللي ما كيكونش عندهم الزوج ديالهم كيعاونهم ولا كيحط لهم الحمل كامل، c'est trop fatigant. الله يحسن العوان. Ouais, je pense كيما كيقولوا كل والضمسه ديالو في الدنيا. كاين اللي كتلقى راجل غزال تبارك الله، impliqué في sa famille وداكشي، ولكن ما يرزقهمش بالوليدات و vice versa، كل والضمسه ديالو. Alors, ma prochaine question concerne الوليدات ديالك. انتي مغربيه، خويتي المغرب، جيتي كونتي اسره à l'étranger مع راجلك اللي مزيود هنايا ولكن مغربي قح. كيفاش قررتوا تشدوا هادوك les différences de langue surtout ما بين المغرب، فرنسا وداكشي؟ كيفاش كدويو مع ولادكم؟ واش كدويو بالفرنسي داكشي ديال كريم arrête de manger le beurre ولا داكشي ديال كريم جلس الارض ولا شي حاجة بحال هكا؟ فهمتي؟ كيفاش قررتوا تربيو ولادكم من هاد الناحية surtout ديال la langue؟ باش غدويو معاهم؟ واش غدويو، انت فاسيه، غدوي بالفاسي داكشي اللي قلت لك وداكشي، ولا غدوي بمغربيه bon standard style كازا رباط وداكشي، ولا plutôt les origines ديال راجلك حتى هما ديال الريافه، ولا غدويو بالفرونسي tout court parce que ولادكم مزيودين هنايا؟ Alors هاد السؤال كيجيني بزاف، surtout les mamans اللي هنايا كيقول لك كيفاش كتهضري مع ولادك. Alors انا ولادي كيف كتعرف يا فرح، انا كنهضر معاهم بالمغربيه، المغربية العاديه، ما فاسيه ما زعما اللغة اللي كيهضر بها اي واحد. والله ما كتكذب عليكم، انا حضرت لها كتقول لهم جلس الارض. Voilà، جلس الارض، اجينا. كنهضر معاهم بالدارجة حيت كنقول مع راسي هما déjà راهم في بلد ديال راهم بلد واحد اخر، راهم فرنسا، يعني راهم غيتعلموا الفرنساويه. باهم كيهضر معاهم بالفرنسي وبالعربيه مخلطه، ولكن باباهم كيدوي معاهم تقريبا بالفرنسي اكثر، وانا كنهضر معاهم بالعربيه، بالدارجة طلقه. وهذا ما كان، انا كنهضر معاهم بالدارجة حيت كنحس براسي كنوصل الفكرة ديالي بالدارجة حسن. انا je sais que بزاف ديال les couples كيقرروا quand même يدخلوا لولادهم l'anglais من الصغر، من الصغر، باقيين صغار كيطلقوا ليهم des dessins animés en anglais. واش tu penses انه فكرة مزيانه انهم يعلموا الولاد الصغار بزاف ديال les langues ولا pas du tout؟ وشنو l'impact ديال هاد décision وانت عايشه على برا؟ Alors انا ولادي effectivement كيف كتشوفي فرح اللي انتينا راكي. شتيهم فاش كانوا des bébés، des nourrissons، donc عارفه الترابي اللي انا كنت ودابا انا عارفه، الناس ما عارفينش. زعما donc انا ولادي كنت بزاف كنت متبعاهم الانجليزيه، كانوا كيسمعوا بزاف الاغاني الانجليزية و حتى les histoires en anglais، كلشي بالانجليزية مخلطه بالعربية مخلطه بال français. هو الطفل فاش كتعطيه بزاف ديال اللغات كيتعطل في الهضره، ولكن c'est bien لان فاش quand tu es un enfant بحال une éponge كي absorber كل شيء، اي حاجة هضرتي بها كي absorber ها. donc هي effectivement كيتعطلوا في النطق لان كيكونوا كيهضروا معاك بثلاثة ديال اللغات، بالعربية بال français بالانجليزيه، بحال نور كتهضر بالدارجه، مرة تنقز لك بهذاك، مرة تقز I love you ب l'anglais. المهم لا لا، ما تكتبيش على الناس، ما كتقولش I love، كتقول اي يو. والله الا كتقول بنتها اي يو. اي يو. المهم I love you، bonne nuit. المهم كيوصلك ال message، غير هو اي يو وصافي. ال message كيوصل، تقدر تقول لها اجي اي يو، bonne nuit. لا لا، ما تكتبيش عاوتاني bonne nuit. Bonne nuit. المهم كتفهميها. المهم كيوصل ال message. OK، d'accord، OK. Donc انت tu recommandes للناس انهم يعلموا ولادهم اللغات، حقاش الوليدات كيبقاو ي absorber و les langues بزاف، ce qui est toujours un bon truc parce que l'anglais c'est une langue vivante، كلشي كيدوي بها. الدارجة تقاليدنا هادي، c'est la base، et ال français parce que هما مزودين في فرنسا. Et c'est vrai que كتكبري un enfant dans un environnement biculturel/bilingue عنده واحد l'importance مزيانه، parce que ولادك، ولاد الناس اللي كاع اي واحد والد à l'étranger، je pense ولادهم كيكون عندهم واحد la double expérience، double vie، اللي كتكون حنايا اللي par exemple انا وياك ما عشناهاش في الصغر. حنا كبرنا في un environnement واحد ديال اننا في المغرب، وما عندك كتقراي ال français في l'école، oui، الا عندك الزهر كتقرا l'anglais، كتكبر شاد شوية l'anglais، هادشي الا ما عندكش l'accent. ولكن شوف تشوف واش فهمتي، الناس الوليدات ديال هنا ملي كيتزادوا كيكونوا عندهم واحد l'environnement biculturel ولا bilingue. OK، donc du coq à l'âne، ma prochaine question، واللي هادي je pense غتقيسك quand même بزاف: كيفاش كنتي ياكي قبل ما تجي، وهاد la personne اللي جالسة دابا معايا، كيفاش، شنو اللي اكتشفتي في راسك؟ هذيك la version ديال شحال هادي اللي يلاه مسكينه جات ما فهماش اش غيوقع ليها، و la version اللي جالسة حدايا دابا رجل فوق رجل ودات وجابت في الحياة وفهمات شحال من حاجه، دارت اخطاء وتعلمت منهم، ومازال غنديروا الاخطاء، هذه شي حاجة عاديه. شنو اكتشفتي في راسك en devenant un parent et surtout بعيدة على tes repères اللي كنتي كبرتي فيهم حياتك كاملة؟ Heureusement درت هادشي كامل بوحدي. Heureusement ما لقيت حتى شي واحد اللي يعاونني. Heureusement لان هادشي كامل هو اللي خلاني نكون دابا انا شيماء ديال دابا، محيت كنشوف راسي دابا بحال الا انسانه قاده واصله، كنربي اجيال دابا. هما جيلين حقا، جوج دراري. نديرو جمع، جوج دراري وبنيته وليد. Donc كنحس براسي بان كاع داكشي اللي ما داروه ليش درتو لراسي، وخلاني نكون قوية وخلاني نكون، لانني ما ننساوش بانني انا جيت من واحد الاسرة اللي ما كنت كندير حتى شي حاجه، ما كندخل الكوزينه، ما كندير والو، كلشي كيجيني حتى للبيت، كلشي كيتصيب ليا، ما كندير حتى شي حاجه. فاش كتجي كتزوجي كتدخلي لواحد الدار، خصك تعلمي، خصك طيبي، خصك ديري هادي، خصك انت بوحديتك، ما كتلقيش العوين. Donc انا عليها كنجيني داكشي جاني صعيب بزاف، لانني ما مولفاش ما نلقاش شي واحد يعاونني، ما مولفاش ندير كلشي بوحديتي. يمكن هادشي اثر فيا بزاف، ودابا انا صراحة كنقول. الا دابا شاده واحد une organisation في داري، وليت واقفه، وليت كندير داكشي كلشي راسي، ووليت ما كنقولش زعما كنضبط كلشي، ولكن ضابطه الامور ديالي، راه c'est juste parce que درت كلشي راسي وما عاوني حتى شي واحد. وكنت كنقول مع راسي يكونوا عاونوني كنا راني طالقه دابا ولادي وماشية ما تفقنت ولا ما مسوقاش ليهم، لان كنقول bon ما نسوقش ليهم لان كاين اللي غادي يهزهم لي، كاين اللي هذاك. وكنشوف بزاف ديال les mamans ما عندهمش السلطة على ولادهم، c'est juste parce que ما رباوهمش. وفاش كيكثروا اليدين وكيتكثروا الناس اللي كيربيو، الطفل كيكون ضايخ، ما كيعرف ما يشد، واش نسمع الماما، واش نسمع جداتي، واش نسمع خالتي، واش نسمع هادي. donc الطفل كيكون ما عارف ما يتبع. ومن الاحسن الطفل خصو يكون كتربيه انسانه وحده باش يمشي على داك المنهاج، يمشي على داك التربيه. Effectivement, la psychologie du développement ديال الوليدات الصغار، هذه كتسمى la figure d'attachement. الوليد ملي كيكبر كيكون عنده figure وحده وجوج على الاكثر، puisque c'est les parents، الاب والام، اللي كيكون هما l'attachement ديالو. وهذاك l'attachement هو اللي الا كان مزيان كيكبر طفل سوي و adulte سوي، راشد سوي زعما. و الى la figure d'attachement ما دارش الخدمة ديالها، وكانوا قوة التربيه، قوة اليدين والجدة والخاله والعمة وكل شيء داخل في التربيه، eh ben ما غنقولش غيكبر انسان ماشي سوي، ولكن كيكبروا عقاد، des traumas، des complications، شحال من حاجه. donc effectivement هادوك les figures d'attachement شي حاجة مهمة وخاص الوليد يكون متبع عليهم. donc انا فهمت ان هادشي اللي عشتيه بدلك بزاف، parce que كنتي من بنيته جات une maman عندها جوج دراري، maîtriser la situation، عارفه شنو خاصها دير، وكتنصح même les mamans كاع، carrément في la communauté ديال البنات les mamans اللي كتعرفي. انا بغيتك تقولي ليا بهاد le choix اللي درتي وهاد les choix اللي درتي بزاف، les décisions اللي درتي من فاش وليتي une maman، un parent à deux enfants، شنو ربحتي وشنو خسرتي؟ Alors الحاجة اللي ربحت هي ma petite famille، الحمد لله، وليداتي، راجلي، mon foyer. وتعلمت نطيب مزيان، تعلمت investir الصحة ديالي، ن investir ها في شي حاجة اللي مزيانة في داري، ما بقاش كيهمني حتى شي واحد. ندير الشهيوات، نوكل ولادي ماكلة زوينة، نوكل راجلي حتى هو ماكلة زوينة، d'ailleurs حتى هو كيطيب الماكلة ديالو حتى هي زوينة. Donc الحاجة اللي خسرت plusieurs، ben les faux amis tout simplement، les gens اللي طاح لهم le masque، وفي الأيام اللي كنت أنا نازلة الأرض هما في عوض ما يهزوني الفوق، ben قرروا يزيدوا يصدموا عليا. والحمد لله الواحد كيبان على الشي الواحد في هاد les moments difficiles، كتعرفي من الصاحب الزوين واللي خايب، وكتعرفي الناس المزيانين والناس اللي ما مزيانينش، كتعرفي اللي غادي تعولي عليه واللي ما غاديش تعولي عليه. كتشوفي بزاف د الحوايج وعينيك تيتحلوا مزيان، وكتكبري وكتنضجي كتفهمي الحياة. Tu penses que خسرتي ماشي السذاجة ديالك، ولكن هاديك le petit côté ديالك ديال انك كنتي جديدة على الدنيا وما فاهمة شحال من حاجة، وعندك ديك الفكرة ان الزواج والحب والغرام و la vie en rose داكشي. Tu penses que خسرتي هاد القضية فيك حتى هي ولا لا؟ لا، ما خسرتهاش، حيت انا حد الان مازال كنقول grâce à mon mari قدرنا نمشيو لقدام، حيت عليها كنقول الواحد خصو يختار un très bon partenaire ويحس بان c'est le partenaire اللي معاه c'est pas son ennemi، c'est son ami. donc بجوج بيهم في داك le bateau، يعني خصهم بجوج بيهم يحركوا داك le bateau لقدام، ماشي واحد غادي اللور واحد لقدام. donc داك le bateau ما غاديش يتحرك، غادي يبقى جالس stable. donc الحمد لله فاش كتكوني مع شي واحد اللي ناضج وفاهم وعارف. وعليها كنقولوا ومربي من ام ناضجة وفاهمه، يعني كتعرفي بان هناك تربيه اللي عطات هذا المنتوج هذا. Alors من هضرتك فهمت ان علاقة الراجل بالوالده ديالو كتاثر على le couple اللي غيبني، هادشي بصح ولا لا؟ طبعا، اي couple الراجل كيكون فيه مزيان مع المراة ديالو، عارفيه بان كانت الام ديالو ملاك. وفاش كتشوفي الراجل عنده بزاف د العقودات، عارفي داك العقودات جايين من الام ديالو. Bien sûr ما غاديش نجينيراليزيو، ولكن الاغلبيه c'est comme ça. فاش كتشوفي بان الام حنينه وكتفكر في المصلحة ديال الولد ديالها، كتشوفي بان الزواج كيكون ناجح. وفاش كتكون الام toxique وما عجبها حال وخصها ولدها هذا، donc الاغلبية ديال الازواج ما كيكملوش، لان كتكون الام متسلطه وكتدخل في الزوج والزوجه، ومع الاسف اغلبية les couples ما كيكملوش هكا. وانا الحمد لله كانت ام الزوج ديالي كانت جد طيبة وكتدخل الخاطر وكانت حنينه وربات، ماشي غير هو، رباتهم كاملين مزيان، زعما الحمد لله. راه c'est vraiment ça compte. C'est vrai que ملي كنبغيو نتزوجو ما كنعبروش هاد ال plan، كتبقاي تقولي راه الزواج هو les voyages، هو تخرجوا تاكلوا برا، تعيشوا الحياة et tout، ولكن sur le tas ما كتبقيش تفكري ان لا، خاصني évaluer هذيك la relation ديال الراجل بالوالده ديالو. الا كان كيتعامل معاه مزيان، donc غيتعامل معايا انا مزيان وغيتعامل مع بنته مزيان، وكتبقاي ت extrapoler هادشي. OK، فهمت هادشي كامل اللي قلتي. دابا عندي واحد السؤال. فاش كنت كنوجد واحد من les épisodes، كنت كن vulgariser وكنشرح de manière simple les concepts de psychologie، ودويت على la dépression post-partum. باش نشرح، la dépression post-partum هي واحد la dépression، انهيار عصبي كيجي les mamans اللي كيكونوا يلاه ولدوا، كتولي indirectement ما كتقبلش le bébé ديالها، كيكون واحد les complications. انا اللي كنسولك شيماء، واش انت دزتي من هذه المرحله؟ الى واش انت tu es prête تدوي عليها؟ والا كنتي tu es prête تدوي عليها، واش تقدري تشرحي لنا بعدا شنو هو la dépression post-partum، باش كتحسي، شنو هما التاثير ديالها عليك en tant que maman/femme، شنو التاثير على ال bébé، وباش تحاولي شوية تقربينا للصورة ديال la dépression post-partum. Alors انا effectivement جاتني une dépression post-partum، sauf que انا ماشي ما بقيتش كنحمل mon bébé، لان سبحان الله العظيم فاش كيكونوا les mamans كيرضعوا، كيكون واحد le lien entre la maman et le bébé. Donc بالعكس، كنت كنموت على mes enfants، كنحماق عليهم، عرفتي بالفرحات عليا نعطيهم le sein ويرضعوا et tout ça. Donc c'était la seule chose اللي كانت كتخليني نفرح ونعيش ونحل عينيا. Par contre كنت كندخل في واحد la boule، لان كنقول مع راساتي هاني بوحدي، ما كاينش حتى شي واحد، ما كاينش اللي زعما، وكانت صعيبة بزاف، صعيبه. دابا انا تفكرتها وعرفتي ولحمي تبورش، لان كتكوني كتعيشيها بوحديتك في الظلام، كيجيب لك الله بحال الا هاد فوقاش غادي تعيشي، ما كتبقيش تشوفي داك le bout du tunnel، ما كتشوفي حتى شي حاجه، كتشوفي غير الظلام. ولكن سبحان الله العظيم، فاش كتهزي le bébé وكتعطيه le sein ديالك، كتعيشي واحد le moment اللي كتخرجك من داك la dépression. غير une fois tu arrêtes، كترجعي لواحد الدوامة ديال واحد العالم واحد اخر. Donc واحد النصيحة كنصح les mamans كاع اللي كيدوز دابا منهم، اللي كدوزو منهم، الا كنتو en dépression post-partum، هزوا وليداتكم، عنقوهم، اعطيهم يرضعوا، لان راكم نتوما كتعطيوهم واحد الحليب زوين، وتا هما راهم كيعطيوك واحد الحنان وكيعطيوكم واحد كيفاش كيشافيوكم، كيخرجوكم داك la dépression. حيت انا كنت كنحس بيها فاش ما كنكونش كنعطي le sein وفاش كنحيد le sein من ولدي. Donc. Donc ce sont des moments كنت كنتمنى نلقى الناس دايرين بيا ويعاونوني وما لقيتش. كيف كنقول، الحمد لله ما لقيتش، لان c'était grâce à ça راني je suis forte. و entre parenthèses، بزاف د الناس دابا كيقولوا لي tu es forte، tu es forte، tu es forte، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. الصراحه on n'a pas besoin de ça، on n'a pas besoin qu'on nous dise راكي نتينا واعرة ودوزتي هادشي هذا. Non، non، لان في داك le moment on avait besoin d'aide، ما لقينا حتى شي واحد. دابا si on est fort maintenant، c'est parce qu'on a survécu tout seul، sans aide de personne. Et bien sûr، quand je dis personne، c'est personne، sauf mon mari، bien sûr. عجبتني الحلقة ديال اليوم وعجبني ال contenu. بغيتك تعطيني آخر كلمة إلا بغيتي تشجعي الناس يجيو l'étranger، فهمتي، ونسونا حتى حنا، فهمتي، pour fonder une famille، يبنيو عائله، يحلوا دار، يتزوجوا، يديروا وليدات، يبداو هنا من الاول. شنو تقدري تنصحيهم وشنو علاش تقدري تحذريهم؟ زعما ها شنو ديروا، ها شنو ما ديروش، شي حاجه بحال هكا. زعما inspirينا اختي، inspirينا باش نعرفوا حنا حتى حنا شنو غنديروا. OK، نعطيكم نصائح، ماشي مشكل. Donc البنات اللي كيقولوا مازالين ما متزوجات ولا عاد غادي يختاروا الشريك الحياة ديالهم، اولا كنختاروا الاب عاد الزوج. خصك تعرفي بان فاش كتختاري الاب راه غالبا غادي يكون حنين عليك. اللي كيكون حنين على الوليدات وكيبغي الوليدات وكيتهلا فيهم ويعنقهم، كوني متاكده غادي يكون حنين عليك تنتينا وغادي يربي وليداتكم باحسن تربيه وما غاديش تعيشي في الغربه. هو effectivement فاش كتمشي في الغربه وكتشوفي حاجات واحد اخرين، ولكن راه فاش كيكون عندك un très bon partenaire ما كتحسي لا بغربه ولا والو، هي هادشي غادي دوزي منه. لا اختي، كنحسو بالغربه، ما كتاكليش المسمن في رمضان. لا اختي، كنتعلموه وكنطيبوه وكناكلوه. والبغرير حتى هو. والبغرير حتى هو، اي حاجه كنتعلموها كنطيبوها. الحريره ما كناش كنصوبوها، ولينا نصوبوها. اي حاجه كتخرج زوينه بيديداتنا وكنكونوا تعلموها كنطيبوها بالفرحات علينا وكناكلوها، ما كنكونوش محتاجين المحلبه ديال راس الدرب. لا، الا المحلبه. كنديرو كلشي نقي وكناكلو نقي. بصح نيت. Eh ben شكرا بزاف. فرحت انك قدرتي ت partager داكشي اللي عشتي. Je sais que c'est difficile انك تفتحي وانك تقولي داكشي اللي في الخاطر ديالك، حقاش صعيب. J'espère que les mamans تصنتوا ليك ولقاو راسهم فيك، certainement، surtout les mamans immigrées اللي عايشين على برا، que ce soit في فرنسا، في اوروبا en général، ولا في كندا، الامريكان، الله اعلم. انا كنشكرك بزاف انك عطيتيني هذه الفرصه وتفتحتي ليا وقلتي لي داكشي اللي في خاطرك وقلتيه للناس كاملين. شكرا نتوما تصنتوا ليا وعطيتونا هذه الفرصه باش تسمعوا هذا الراي والراي الاخر حتى هو. كنقول لكم تهلاو في راسكم. نوضوا حنا بجوجات نصايبوا واحد الكاس ديال اتاي، ونهاركم مبروك، الله يعاون.